بس انت جاي تنام يعني؟ انا عايز اعرف انت جاي تونسني ولا جاي تنام، ده اللي انا عايز اعرفه. بصيلي كده، بصيلي انت بتنام بالست سبع ساعات، تصحى تاكل تنام بالست سبع ساعات بعديه، وانا عايز اعرف انت جاي ليه. ما ترد علي يا اسطى، بصيلي كده او سمع الكلمتين ويرجع ينام تاني.